السلام عليكم. انا كنت ناسي هاد القضية هادي، ولكن ملي وليت كنشوف هاد الضجة في التواصل الاجتماعي عاد تفكرت المشكل ديالي. كنت كنشوف هاد المراة اللي كيقولوا لها هاد المراة الانيقه، كيقولوا لها ما عرفتش طيرون ولا ما نعرف شنو كيقولوا لها. انا كيتهمني التفاهات، ولكن ملي وليت كنشوفها وكتهضر على المعاق وكتهضر على هاد الشيء، تفكرت انا القصة ديالي. القصة ديالي انا خصكم تعرفوا القصة ديالي. كنت داير واحد القناة، درناها انا وواحد السيد كيقولوا ليه، المهم بلا ما نذكروا سميتو، خدام في البادية وراجل معاق. راجل معاق، انتم غادي تشوفوه معايا في الفيديو. راجل معاق وعنده واحد البنت غزاله، من بنت عندها نقول لك 11 عام ولا 12 عام. قالت لي با عبد الله، قلت لها نعم. قالت لي باغي نفتحوا قناة باش نتعاونوا. قلت لها انا غادي نساعدك. درنا قناة، جيت للدار عيطت على ولدي، قلت له الله يرضي عليك وليدي عاد دخل لي واحد القناة غادي نتعاون مع دوك الناس، ما ربنا تصدق ليهم مساكين وغادي نتعاونوا. قالت لي انا بغيت نقرا القران وباغي ندير وباغي نفعل. واحد البنت غزاله وفيها حماية، هي غير 10 سنين وهزه المسؤولية، كتفكر عندها واحد الاستراتيجية، كتفكر للمستقبل. راه ما كاينش واحد البنت عندها واحد 10 سنين وكانوا حارمينها حتى من المدرسة. انا اللي دخلت وهضرت مع الوالد ديالها، قال لك لا ما يمكنش البنت تمشي واحد 2 كيلومتر ولا 3 كيلومتر تمشي بوحدها، غيشدوها غادي يتكرفصوا عليها هادي. قلت له شوف منها من الناس، راه كاينين الجيران ديالنا هنايا كيخرجوا جماعيا، وصلت معاهم البنت شي شوية ولا قلت ليه خلي امها تبقى توصلها، عندك 2 مرات في النهار خلي امو. قال لي ولا عليها ندير بسميتو. قلنا بسم الله، بدينا في المشروع ديال القناة، بدينا كنشتغلوا في الفلاحة. هرنا واحد النهار حفات لنا، وراه كيبان الراجل، كيبان السي محمد انسان معذور. درنا الصورة ديالها في التوجيه في profil ديالها، درنا التصويره ديال امي نعيمه والتصويره ديال البنت، وداك الفيديو كان مشى صدق لنا وبداو الناس كيشوفوه. دخلت تقريبا واحد ضرب واحد 2000. درناها لقينا الفيديو طار. هادشي حشومه وعار، وكتشوف في الحالة حتى لهاد الايامات كيبان لي هاد الضجة هادي بحال كيما هكا كيهضروا على البعراويه وكيهضروا. انا ديك سميتها مدام طيرون ولا ما نعرف شنو كيقولوا ليها، انسانه راقية وباينه بنت الخير، حيت شفتها مشات لعند واحد المراة، عندها واحد 2 ديال المعاقين، وقفات معاهم ودات les couches ودات سميتو في قلبها الرحمة. الانسان كتنتظر منه الخير. هادشي هو اللي رجعني باش ندير هاد الفيديو نتكلم عليها انا. اما دوك الناس مساكين مشاو في حالاتهم. هاد عامين باش كنا بغينا نديرو هاد القناة وما تفاعلتناش، كيدخلوا ديك 50 60 70 80، ولكني بدينا مستمرين في العمل وبقينا غاديين، والقناة بقات غادا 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 حتى وقع اللي وقع، ووقعوا شي مشاكل ما بين، ما خصنيش نقول هادشي، وقعوا شي مشاكل وداك الراجل مشى في حالته النواحي ديال سهلة. وهذا الشيء اللي كاين، وما نطولش عليكم. وديما كنحبكم. هي هذيك، انا ما وقفتش، وباقي ديك البنت ما بين عينيا، وباقي باها كيتصل بيا، وما نمشي تنحقق ليها ان شاء الله الامنية ديالها. كنا درت مع واحد السيد باش يتدخل، زعما كاين باش يشوف شي قناة تكون ناجحة ويحطنا في المحتوى ديالو. ساعة ما كاينش اللي كيعقل عليك، كلشي بالماده، كلشي كيبغي المادة. وانا عطيت المادة، انا نعطيها، نعطي 300,000 فرنك، 1000 درهم، 2000، 3000 درهم نعطيها، ولكن ما تشريش الوجوه. ما يمكنلكش تشري الوجوه. الوجوه كديرهم، الوجوه كتدخلهم لعندك. باش كتدخلهم لعندك؟ كتدخلهم عندك بالخدمة. اما راه تمشي تعطي 300 ولا 400 ويوقفوا معاك الاذاعة، ولكن واخا تشري الاذاعة، ها انت شريتي الاذاعة غتبقى تشوف فيها. خص انسان يسطع. شوف، راه واخا تكون فقير ما عندكش، ويكون عندك واحد المحتوى، وتكون عندك حصيره كتنعس عليها، ويكون عندك واحد المحتوى، كلشي غيدخل لعندك. شي حصيره وجميلة وبراد وداكشي، وكتصايبو وكتقول لهم شوفوا خوت وهادي وهادي، ولكن كتخدم بداكشي اللي في قلبك، كتخدم بداكشي اللي في قلبك، كتخدم به، راه يعطف بنادم عليك، راه يعطف عليك، وغادي يكون عندك جمهور. وكاين واحد الجمهور اللي برقاك، كيخصو يشوف شنو عندك. عندنا الله سبحانه وتعالى، عندنا سيدي ربي فوق من كل واحد. وهذا هو الفيديو ديالنا اليوم، بان ديك الانسانة راه كتشوف علم المصالح ديالها. كنت كنتبعها وكنتفرج فيها، وكان كيعجبني المحتوى ديالها وعجباتني، حيت خرجت من واحد. نتوما راه كنت جالس حدا الكلب ديالها طلعت للسطح، داكشي اللي صورت لكم ديال الكلب ديالي. شتي دير لهم، ديروا ليها.